السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة يا رب. نرحب بكم كامل في قناتي. حبيت ن partager معكم هاد الوصفة تاع la salade fruits البنات. عندي هاد les fruits، عندي les fraises وعندي حبه تشينه وجوج حبات تفاح وحبه banane. هادو كامل شريتهم ب 40000، تقدروا ب 40000 ديروا la salade fruits تاعكم. الله الله، هنايا ماشي شرط تكونوا les fruits هادو اللي عندي، تقدروا ديروا الاناناس، تقدروا ديروا الخوخ تاع العلب، هذاك المشمش تاع العلب، واش عندكم حطوا. انا هنايا درتها بزوج تاع تفاح وحبه تشينو وحبه banane و les fraises. بالنسبة les fraises ديال البنات كما راكم تعرفوا هذا وقتهم، يجوني روعه. نحب ندير بهم la salade fruits، ماشي كيما هذوك الذايبين ولا، نحب انا اللي يجيني هذيك الحبيبات نخيرهم بيدي، mais ولا غير تاع الموسم هذا ملاح بالبزاف. شوفوا المقادير اللي عندي. عندي حبات على القارص ندير يا البنات باش نحافظ على la couleur تاع les fruits تاعي، باش ما تكحليش تولي كامل noir les couleurs هذوك وتفسد لكم. عبالكم كيما ال banane ثم يولي même تفاح. صافي ندير شوية نعصر تاع القارص. هنايا حطيت les fruits تاعي كيما راكم تشوفوا، بعد ما قطعتهم كامل morceau ات صغار، نتوما زيدوا قطعوهم هكا شوية، نحطهم كامل على ضربه. les fruits تاعي كامل عندي. اذا عندكم الاناناس ديروا، اذا عندكم الكيوي، اي les fruits اللي عندكم ديروا، ماشي شرط يكونوا هذو، بصح تقدري بهذو ديري la salade fruits عادي. شوفوا ال quantité اللي خرجت لي، الله يبارك. حنايا نحبوا ناكلوها يا البنات، تجي باردة تجي هايلة، واحد ما باليش واحد كي تاكليها واحد الانعاش هايل مع رمضان هادي مع سخانه تجي باردة. alors là في الصيف هنايا نحط المغرف تاع السكر. السكر اختياري، كاين اللي يدير كاين اللي ما يديرش. هنايا تقدروا تقولوا زعما تخرج لكم بزاف سكر، non، au contraire هذاك المغرف تاع السكر يعدل les goûts اللي كاينين فيها. درت الكاس تاع jus تاع الاناناس. نتوما اذا عندكم التشينا ديروا اي jus واحد اخر عندكم، même بال yaourt تقدروا ديروها، بالياغوت تخرج روعه. موالفه نديرها، نزيد ن partager معكم تاع الياغوت. هنايا درت عصا تاع تشينا، عصا عفوا تاع القارص يا البنات كما راكم تشوفوا في la vidéo. هنايا نخلي كامل، راني نستف كامل في الخضرة تاعي، essayez كيفاه تسقموهم، ماشي غير في les fraises اللي طلع من الفوق ولا، باش هكا كيكونوا كامل les fruits. هنايا خليتها، هنايا نديرها في الفريجيدير. هنايا درتها بال papier cellophane البنات كما راكم تشوفون، نحطها في الفريجيدير حتى وين تبرد لي. قد ما حطيتوها مليح يا البنات باش يشرب هذاك ال sirop تاع les fruits كامل يطلق هذوك، تعرفي تشينو منا. هنا بعد ما بردت لي خيطت هاد les verrines اللي عندي يا البنات يجوا روعه. هنايا بالنسبة la décoration ما décoré تهم برك شوية تاع نعناع، وانتم لكم الاختيار. هنا كي سيت نرفد كامل من الفاكهة تاعي، essayez كيف ترفدوا شوية من تشينا شوية باش الاشكال يخرجوا شابه، ما ترفدوش برك من la couleur وحده. هنايا بالنسبة لل jus هذاك اللي قعد لي عبالكم قد ما تخلوها يطلق واحد ال jus، شكل الفاكهة يطلق واحد ال jus يا البنات، واحد le goût هذاك يصبح هايل. هنايا شوفوا هذاك ال jus سيتو نفرغو كامل من الفوق. شوفوا كيف خرجت السلطة تاعي هايلة. تقدروا تحطوها في المناسبات، تقدروا تحطوها تاني في الموهبات، ولا جاكم كاش ضيف ولا هكا تحمر لكم الوجه، مليحة بالبزاف. انا نبغي نديرها خير ما تحطي هكا كاش تحلية ولا، هذه تكون باردة ومنا تكون alors là في الصيف حنايا نديروها ماشي chaque jour، mais كي تكون هكا عندي شوية فاكهة نشري. هنايا قلت لكم شريت قيس تاع 40000، ماشي شرط تشري لازم تشري 100000 ولا 200000 باش ديري la salade fruits. تقدري حبه banane حبه تشينا ديري la salade تاعك. الله الله، alors là كي ما يكونش عندك بزاف، ما يكونش الافراد العائلة ماشي بزاف، تقدري بحبه banane ولا حبه جوج حبات تفاح ديري la salade تاعك عادي. هنايا خياط باش ن décorer ها بوريقه تاع نعناع، نتوما لكم الاختيار décorer وها باش حبيتو. اذا حبيتو ديروا هكا من الفوق حبيبه تاع les fraises ولا تاع ال banane، ولا اذا خليتوها هكا تخرج لكم شابه. نتيجة ولا اروع، تجي باردة في هذا رمضان، مليحة للسهرات. هنا وصلنا الى نهاية الفيديو، ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك في القناة ديال البنات. كي تكتبوا لي هكا les commentaires شابين نزيد ن partager مع الحبيبات هاد الوصفة. حبيت ت partager ها وكامل، كتبوا لي التعليقات كيف راكم ديروها وواش من les fruits اللي ديروها واي طريقه اللي عجبتكم. هنا وصلنا الى نهاية الفيديو، الى فيديو اخر، bye bye.